السلام عليكم، معكم مروان فاسكي. العداء ديال المسافة الطويلة 10000 متر و 21 كيلومتر. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نقدم لكم المعاناة ديال البطل المراكشي شفيق الإدريسي مولاي الفاطمي، الصديق ديال الكل. ربما كل اي واحد في المجال راه تعرفوا. كنتمنى يعجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. أنا الاسم ديالي شفيق الإدريسي مولاي الفاطمي، عداء من نادي أشبال سيدية بن علي ذوي الاحتياجات الخاصة لإقصاء والتلميذ. هو دائما هو شعار نادي أشبال سيدية بن علي: الحلف والظلم الذي أتعرض له من طرف مسؤولين ومؤطرين نادي أشبال سيدية بن علي، وحرماني من طرف عصبة مراكش تنسيب الحوث من الملتقيات المحلية والجهوية والوطنية والدولية التي تنظمها الجامعة الملكية المغربية لآلاف القوى. وحرمني من المشاركة التي تنظمها الجامعة الملكية المغربية لآلاف القوى بسبب عصبة مراكش تنسيب الحوث. هو البداية ديالتي بالمشوار الرياضي كان في سنة 2004. لأول نادي التحقت به هو نادي جوهرات مراكش تنسيب الحوث. وأول تظاهرة أول مشاركة كانت لي في ماراثون الدولي لمدينة مراكش اللي تنظمه جمعية الأطلس الكبير بدعم من الجامعة الملكية المغربية لآلاف القوى. تنكلاسي بروميان في الصنف المعاقل، مسافة 21 كيلومتر من 2004 إلى 2020. ما تعطوني هاد الناس والو، رغم أن جميع العصابة بهن اللي توصل ب100 درهم. فاش تندخلو تيعطونا هاد الميدالية ما تتسوى حتى 5 درهم. وفي سنة 2005 تنظم الجامعة الملكية المغربية لآلاف القوى لذوي الاحتياجات الخاصة البطولة العربية لذوي الاحتياجات الخاصة بالملعب الرياضي بالمركب الرياضي سيدي بن علي سنة 2005. حرمني على رأسهم واحد السيد اللي سميتو عبد الفتاح السركوتي، رغم أنه كان تيهز السكة العداء وكبل ليه الشن. تتحرمني على رأسهم عصبة مراكش تنسيب الحوث. وفي 2007 اللي تتحرمني عصبة مراكش تنسيب الحوث من البطولة العربية لذوي الاحتياجات الخاصة على مدى 3 أسابيع بدولة الإمارات العربية. على مدى 3 أسابيع تتحرمني على رأسهم عصبة مراكش تنسيب الحوث. و2008 تنظم الجامعة الملكية المغربية لآلاف القوى لذوي الاحتياجات الخاصة البطولة البطولات العالم لإقصائية المؤهلة إلى أولمبياد لندن 2008، وتلعب مسافة 5000 متر، وحاصل على الميدالية الفضية أمام البطل العالمي والأولمبي أمين الشندوف بدون مقابل. أنتم تكسبوا 72 ميدالية على الصعيد الوطني بدون مقابل، قيمتها 5 دراهم. أنتم هاد الناس تعطونا الزوالق. اللهم إن هذا منكم. ونهار السبت تنظم عصبة مراكش تنسيب الحوث الجمع العام للعصبة بدون مستوى تنسب للمثليين، فين ما كانش مثلي على الصعيد الوطني هو اللي مخشي في العصبة بدون مقابل. ونادي على المستوى الوطني، نادي اللي كان على المستوى الوطني والأخلاقي هو نادي أتلتيك مراكش، اللي عنده إدارة في المستوى وعندهم ناس عندهم تجربة في مجال آلاف القوى وتيبازيو على الأخلاق، وعندهم ناس في المستوى تيبازيو على هذا صفات العمل الجاد والتغذية السليمة وممارسة الأنشطة البدنية وحسن العلاقة مع الآخر. وتنسب هاد عصبة مراكش تنسيب الحوث لتدخل الأندية المخير في العصبة تيدير ليا الطريق في الماراثون. أنتم كيما تتشوفوا كلكم بعينيكم الحمد لله. المخير في عصبة مراكش تيدير ليا الطريق باش ندوز أنا في الماراثون.
اوكي. في 2016 اللي لعبت بطولة افريقيا اللي ذوي الاحتياجات بالملعب رياضي بتحنوت، مركب رياضي بتحنوت على مدى 3 أيام. وكان واحد السيد اللي سميتو الزعيم مولاي حفظ اللي تيتعنى بالإدارة التقنية، وخا من الحمراء للطيارة بهاد المفهوم هذا شادها من الإدارة التقنية، شادها من الحمراء للطيارة، ما قراش على ألعاب القوى، وكان حرمني من هداك ديك المشاركة. وكان شرق ليا واحد الطلب اللي كنت نقدمو رئيس الجامعة الملكية المغربية لألعاب القوى، وكانت عصبة مراكش التنسيق الحوت، هما اللي حرموني من هاد التظاهرة على مدى 3 أيام. هانتوما كما تتشوفو هذا السباق الدولي لمدينة، السباق الدولي للطهي. أول واحد بذوي الاحتياجات الخاصة اللي لعبنا هاد السباقات هادو. هانتوما كما تشوفو الحمد لله 9 المرات وانا تلعب بطولة المغرب لذوي الاحتياجات الخاصة، 6 في مدينة إفران وثلاثة في مدينة وجدة. ثم هذه ميدالية ذهبية لذوي الاحتياجات الخاصة بمدينة وجدة على مسافة 1500 متر. هانتوما كما تشوفو هاد الميدالية في مدينة إفران البرونزية، هذه ميدالية في بريميان في مدينة بوسكورة 15 كيلومتر، ثم عدة ألقاب بدون مقابلة. هانتوما كما تشوفو هادو الميداليات، هادي بريميان في السباق الدولي بمدينة بوسكورة اللي باعلنا توصل 150 درهم. هانتوما هذا السباق الدولي، السباق الوطني بمدينة وجدة المنظم من طرف المركز الوطني محمد السادس المعاقل. هذا هانتوما كما تشوفو هذا السباق الوطني المنظم من طرف المركز الوطني محمد السادس المعاقل في مدينة وجدة. أحسن سباق على الصعيد الوطني لذوي الاحتياجات الخاصة. هانتوما النسخة الثانية. وتنقول لكم الله يجازيكم بخير اللي شاف هذا الفيديو يبارطاجي في المواقع التواصلية والاجتماعية. وتنشكر الدراري اللي تدعموني على المواقع التواصلية والاجتماعية. ونادي واحد على الصعيد الوطني اللي عنده مستوى أخلاقي وعنده ناس اللي عندهم ناس تاع اكسبيرينس تاع ألعاب القوى، مجال ألعاب القوى. وما نادي أتلتيك مراكش اللي عندهم المدربين في المستوى، عندهم الإدارات التقنية. تنشكر أهرام ألعاب القوى، منهم الهرم الكبير سي رشيد بن سالم، وسي عبد الفتاح الزراع، وسي بوبكر بودراه، وسي محمد بن العساوي، وسي محمد سي عبد الله بن القيد. وتنشكر المدرب المتواضع لدى أتلتيك مراكش سي محمد ركيتي، والأستاذة عزيزة الزواوكي. تنشكر جميع الأطر التربوية لدى أتلتيك مراكش. تنتمنى لهم المسيرة الموفقة في جميع المحافل الوطنية والدولية. وتنتمنى من الله تعالى يعني هذا النادي يكون أحسن نادي على المستوى الإفريقي إن شاء الله، ويقول الكلمة ديالته في جميع المحافل الوطنية والدولية. وإن شاء الله نجمعوا أتلتيك مراكش في المحافل الدولية والقارية إن شاء الله. تنقول لكم الله يجازيكم بخير اللي شاف هذا الفيديو يبارطاجيه مجال على الصعيد. تنشكر الدراري اللي تيبارطاجيو هاد الفيديوهات هادو. تنشكر السكينات تاع دولاد سيدي يوسف، وبالأخص جميع الصفحات. الحمد لله جميع الصفحات تنتمنى لهم مسيرة موفقة.